ويلا بينا نشوف احنا عملناه ازاي العيش والقرقوش مع بعض. صباح الخير عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا النهاردة هنعمل مع بعض العيش الشمسي، طريقة سهلة، طريقة بسيطة، طريقة هتعجبكم خالص خالص. احنا حللنا الدقيق، دول 6 كيلو دقيق، وجبنا لهم خميرة من الفرن حوالي 7 رغفان عيش او 8. سيبناهم يخمروا شوية، بعد ما جبناهم من الفرن غطيناهم كده، سيبناه. طلعنا شوية دقيق، من نفس الدقيق ده هنعمل بيه ايه؟ نرحل بيه العيش لما نقطع العيش. ادي 6 كيلو، هنشوف نعمل مع بعض ايه. خليكم معايا. جبنا المية السخنة، سخنا مية، يعني تحطي ايدك كده كويسة تبقى، ومية من الفلتر. انا بنعجن، انا واقفة يا جماعة، مش بنقدر نقعد علشان انا عندي مغيرة مفصل وما نقدرش نقعد على الارض. جبت الملح وسكر والخميري، خميرة البيري، دول معلقة سكر، معلقة ملح، معلقة ونص خميري، عشان احنا في الجو الشتاء لازم ايه العيش نكون عاوزينه يخمر معانا. هنحطهم كده ونقلبهم كويس. قلبناهم كويس في المية، دول 3 لتر مية، ونشوف هناخدوا ميه قد ايه تاني. يعني نحطوا الميه شويه شويه، يعني نلفوا الدقيق ونحطوا ايه شويه شويه. احنا دلوقتي زي ما انتوا شايفين كده حطيت الخميري، شايفين الخميره ايه؟ جايباها من الفرن عايمه وحلوه. لما تبقى ناجحه تبقى عايمه معاك، لو مش ناجحه وخامره ما تكونش عايمه معاك في الميه. دلوقتي انا ايه؟ هنحط الدقيق وهنعجن. دلوقتي انا هنعجن، ونعجنهم شويه شويه زي ما انتوا شايفين كده. انا بنعجن، انا واقفه وحاطه العجانه بتاعتي في الحوض، علشان زي ما قلت لكم في بدايه الفيديو انا عامله عمليه تغيير مفصل، وعيالي عايزين العيش الشمسي ولازم نخبزهم. ادينا بنخبز، نشوف هنعمل ايه. خليكم معايا نخلص عجين ونرجع لكم. لفينا الدقيق ودينا بنعجن، نحط شويه شويه لغايه ما ناخد القوام اللي انا عايزاه. ولما نخلص عجين ونجي نقطع العيش ونحطه على المقارص هنوريهولكم. خلصنا الخبيز زي ما انتوا شايفين القوام بتاعه عسل خالص، وقعدنا نعجنه فيه يجي نص ساعة. شايفة؟ عشان يبقى مملك معاكي ويبقى ناعم خالص زي ما انت شايفة كده. دلوقتي ايه؟ نروح نحط على المقارص ونقطع ونشكل العيش حلو. يلا بينا نشوف مع بعض. خلصنا العيش ودينا هنبتدي نقطع، وعملنا المقارص زي ما انتوا شايفين. رصصنا المقارص على الطبليه زي ما انتم عارفين. انا في بدايه الفيديو قلت لكم ايه؟ انا ما اقدرش اطلع على الحاجات العاليه، نشتغل حطاهم على الترابيزه. هنبتدي نقطع عجين في العيش. خلصنا العيش عجين زي ما انتم شايفين كده، وخليناه ريح شويه، ودلوقتي هنقطع على المقارص ونشكل العيش. ادي المقارص اللي انا ملاها ورصاها على الترابيزه زي ما انتم شايفين كده. كل ما اللي نقطعه ونشيله. هنقطع رغيف زي ما انتم شايفين كده. ها شايفين انا بنقطع العيش حلو، تخلي العيش ما تخليهوش ماهي معاك، تخليه مظبوط بهذا الوضع كده. شايفين؟ حطه في الدقيق كده ها، علشان ما ياخدش الردي. نقول له كده ها زي ما انت شايفه كده. نجيب مقرصه نحطه عليها كده ها. بعد ما ريحته شويه زي ما انتوا شايفين كده، ايه بالراحه وتسويه علشان يبقى معاك مضغوط بهذا الوضع كده. بس تخليه عالي علشان يطلع عالي معاك. شايفين؟ واحد تاني نسويه الاول كده ها، نروح نقول له كده ها. عشان الفيديو ما يطولش عليكم هنخلص كل الكمية ونرجع. شايفين العيش؟ حطيناه في الشمس، ولما يخمر هنوريهولكم واحنا بنخبز فيه في الفرن. شايفين احنا مغطيينه من الدبان عشان احنا حاطينه على السلم في الشارع، على سلم البيت المدخل. شايفين العيش جميل خالص وخمر حلو. هنشوفوه لما نحطوه في الفرن. دلوقتي هنجبت الابري مخصصاها من بها العيش، نفصد العيش. جبتها هنفصد دلوقتي ونقلب الرغيف على طول. نفصد الرغيف ونقلب. شايفين العيش خامر وحلو ازاي؟ نمسك كده الابري ونفصد من تحت كده ها، بنفس الطريقة كده ها. اه ولازم هو ومعدول، فصديه هو ومعدول عشان ما يشركش معاك الرغيف.
شايفة انا خلصت التصنيف كده ها. بصي جايبة مقرصة تاني ونروح عاملة لها كده ها بالراحة زي ما انت شايفة كده. شايفين الفرن سخنت وعملنا لها اختبار بالرد. لو لقيتيها سخنة تجيبي قماشة مية وتمسح الفرن علشان البلاطة تبقى ايه مهوية شوية معاكي والعيش ما يتحرقش منك من تحت. شايفة انا بنحط العيش في الفرن ازاي. حط العيش جنب بعضه بالراحة. لو واحدة مش بتعرف من بناتنا الحلوين اللي لسه مبتدئين ترص بالراحة كده ها. تسند الرغيف كده على طول كده زي ما انت شايف. رصينا العيش زي ما انتوا شايفين كده. هنقفل عليه الفرن. والعيش الصغير ده عيش الشهيد والناس بتاعنا بنعمل له على طول كل ما نخبز عشان البركة تيجي. بعد ما يحمر العيش هنوريه. شايفين جمال العيش فظيع فظيع فظيع. لونه الحلو الجميل لسه بس ما استواش. مهدين النار خالص عليه عشان يستوي كويس. بعد ما يستوي هنوريه لكم. شايفين جمال العيش وحلاوته فظيع. هنخلص باقي الكمية ونرجع نوريكم. هنقرقش منهم عيش ونشوف مع بعض. قطعنا عيش ده كان معانا في الفريزر طلعناه من الليل وهنقرقشوه هنوريه لكم. هيعجبكم خالص. شايفين تعملها خفيفة كده علشان تستوي معاك بسرعة. هنشوفوهم بعد ما يتحمص. ايه رأيكم في القرقوش؟ حلو خالص جميل. شايفين فيف جميل خالص. تقليب اي حاجة تفتيه مع شوربة تحت الرز. تقليب بشاي ولبن بأي حاجة يتاكل ويبقى محفوظ ويقعد معاك لفترة طويلة. العيش اللي احنا خبزناه حلو خالص جميل. تقليب الطبيخ تقليب أي حاجة تاكليها بتقلية بأي حاجة انت عايزة تاكلها. وادي العيش لما استوى شايفين جماله حلو طري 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 خالص خالص. زي ما انت شايفة كده من تحت ومن فوق حلو. ونقطع نكسر مع بعض رغيف. شايفة جماعة حلو خالص وجميل. شايفة العيش علو قديه حلو خالص. كله عيش حلو. يا ريت يا جماعة اللي يعجبوا الفيديو يعمل لنا لايك وشير واشتراك ونشوفكم على خير بإذن الله.